السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على المهاجم يعني تاع بغداد بونجاح اللي الناس راهم يقارعوا له، غادي يعاود يولي وغادي يسجل اهداف. وحنايا يا جماعة خاصنا مهاجم يسجل، اي surtout في هادو deux matchs هادو خاصنا مهاجم اللي يسجل من نصف لقطة، نص لقطة ماشي من لقطة كاملة. خاصنا مهاجم اللي يعطينا حلول، خاصنا مهاجم اللي يسجل اهداف، ماشي مهاجم يعيي la défense كيما راهم يقولوا ناس، يعني تيعيوا la défense كيما جمال بالماضي قال لكم ما تنساوش باللي هذا كان احسن هداف وين في قطر في واحد العام في العالم، قال كان احسن هداف في العالم. يا وانا اش دخلني انت بالماضي، راه صار لك كيما ماجر دا coupe دا Champions League مع بورتو، جاي لهنا قال لك انا ديتها. بونجاح وين تا 2016 وقيله مركا وقيله 50 بنت، بصح tellement ماشي مستعرفين يا جماعة. ديك الضربة هو فايت ميسي، طاوها لميسي، حذاء الذهبي طاوها لميسي، ما طاوهالوش هو. يا ما يمشي مستعرفين هذيك البطولة. انا قلتها لكم ونعاودها لكم، بالك coupe du monde ما غاديش تندار في قطر. نعطيكم حاجة، بالك coupe du monde غادي تندار في ما بين الانجليز وبين الالمان، بين الانجليز واسبانيا، بالك غادي تندار بيناتهم. يعني الناس جاي واحد يقول لك انا نقول لكم بونجاح، انا كشخص هكا ما عندي والو معاها وما كان والو بيناتنا، بصح كلاعب لا. انت جمال بالماضي تجي، انا مانيش نقول ديلور، على بالنا بلي ديلور المستوى الاول مكاش، على بالنا بلي درتها عائلة واحباب وشواكره، على بالنا. صعب نقول لك جمال بالماضي، انا ما تجيش تقول لي ديلور الشعب دار لكم انتم لقطة، لا ما درناش لقطة. نتايا المنتخب الوطني رديتو مصلحة عامة، رديتو شخصية بينك وبين، لا ما تجيش تتنوفق معايا تقول لي ديلور مع الشعب، لا الشعب في قدامنا نلعبوا مع الشعب قدامنا نلعبوا مع بوركينا فاسو في مراكش، الشعب ضغط عليه قال لك على ما تدخلش ديلور. نهار اللي درنا match nul موراها الشعب demanda باش دير ديلور، نتوما لعبتوها لديلور، نتوما اللي حقرتو ديلور طردتوه، هذه من التالي نتوما اللي طردتو ديلور، وانتوما اللي انت اللي ما بغيتش تدخل ديلور. الشعب قال لك دخل ديلور في مراكش contre بوركينا فاسو، كون دخل ديلور، ماشي دخلت واحد ضربت موراه محرز خسب له يلعب contre فاردي مع فاردي، قلبها كيما مضار يعطيها الفاردي يديها يماركي، راخو ضربت في كراعو دار ولا يعاير فيه، دار ولا يعاير فيه. سي محمد بغا يوصلها له بيدو كيما يقول له يا tirer tirer tirer، غا كيما هكا يدير لها. شو كيفاش تجي تقول لي لا ديلور ديالكم انتم الشعب، لا ما درنا الشعب في الحقيقة. خلينا من المنافقين، يعني صحاب التهريج، يعني انا نعرف دنيا مواقف، دنيا اللي يكون عنده نعرف حاجة اللي تكون عنده مواقف، ماشي التهريج والتهيج. ياه خلينا من ذوك تاع اللي دورو طاك دور منا دور منا دور منا، خاطر عندناهم خسرنا خرجنا premier tour. الناس اللي كانوا يقول لك نتوما ضد بونجاح، خرجوا له يقولوا له بالماضي انت تلعب بزاف بونجاح، شعلنا الناس تعيط لازم جمال بالماضي يدير خدمة جديدة، لازم جمال بالماضي يسمع، لازم بالماضي ما لازم الناس تنتقدوا. من بعد عاودوا داروا، خلينا مع هذوك الناس تاع ياه، خلينا هذوك. كاين ناس اللي الله غالب عنده مصلحة تاع القناة تاعو، ماشي مصلحة تاع l'équipe nationale ولا مصلحة تاع اللعابه. كاين اللي عنده مصلحة تاع قناة تاعو يا خويا، يمشي على حساب القناة تاعو باش يهدر لك ولا يهدر لك يجيب لك الصح ولا ما كاش، يتبع السوق. تبع السوق، طلعت سومه، طلعت هودت هودت، يتبع. غدوه ان شاء الله نت élimina وتشوفوا هما الوالا يعايروا في جمال بالماضي. Normal خويا، normal، normal ما يديش حسابه باللي كان يقول انا مع كلنا جمال بالماضي. هذه ما تسمعهاش، هادو ما تسمعوش. يقول لك لا و les fans تاوعي وكانوا عارفيني باللي مع جمال، كنت ناشحهم باللي مع جمال. لا، يدور normal، يعايره normal، كاين كاع مشكل اخرى، تشوفوها normal هذه. وين نقول لك احنا خاصنا مهاجم يسجل اهداف، على الاقل في اربع فرص يسجل يعني هدفين ولا هدف، ماشي يقلق المدافعين. ما خاصناش واحد يقلق المدافعين كيما راهم يقولوا، يعني الناس اللي قبلوا يعبدوا، يعني وين لازم كانوا يعبدوا في ماجر وخر ماجر بالخف قلبوا، يعني جابوا يا ودي شو، يموتوا على الالهه، يموتوا على الالهه، يموتوا. هذه هي جاية كيما خويا، ما عندك ما دير لهم. هذا كي نهضروا على l'équipe nationale، نهضر على المنتخب الوطني الجزائري. انا عندي منتخب وطني جزائري، ما عنديش بنادم، ماشي بنادم. كان بونجاح يماركي كنا نفرحو، بونجاح راه à côté. يا خويا نحوس un neuf اللي يماركي، surtout في هادو deux matchs. تقول لي بلي راني معاه وراني نشوفو كيفاش غادي يديروا، تقلعوا له كرعيه، تهضروا مع الكاميرون تقول لهم خلوه يماركي، كيما دار حداد واحد العام مع ويديه مع لامسيو هنا مع بابا، عطاه 250 مليون باش يخلوه يماركي، قال عويديه يعود من بعيد ويسجل. بالكم يا جماعه، شنو غادي ديروا؟ غادي تشروا له اهداف كيما النعايجي ملي كانوا يشروا له ماشي يشروا له اهداف باش يماركي في طوع، يديروا له statut، يعيط له جمال بالماضي يدير له statut. وين راه نعايجي؟ انت جمال بالماضي قلت لهم ابهراني، يعني عاقل عليها، قلت لهم ابهراني، درتها في الليستا، لعبته، درت له statut، قلت لك باعوه. هيا قول لي انت ضرب، وين هذا النعايجي؟ وين راه العريبي راه يلعب؟ وين راه العريبي اللي قلت باللي خلعني راه يلعب CRB؟ ها راه وين، عيط له، ها راه. انت كيما بيت انت تقول باللي هذا تاع الشعب، وانت في ذاتك ديكتاتوري، ديكتاتوري واله الناس اللي يبغوا العبوديه، يبغوا يعبدوك. انت جمال بالماضي غنقول لك في الصح، انت ما تجيش تقول لي باللي هذا المنتخب تاع الشعب، لا راك غلط. الشعب من 2019 يقول لك ضخ دماء جديده، جيبوا اللعابه، جيبوا من، انت ما جبتش. انت قلت، انت التالية هدرت، قلت باللي تعاهدنا مع اللاعبين باش نروحوا ل Coupe du monde، خليها كيما باش نروحوا ل Coupe du monde، وإلا زادوا contrat مور Coupe du monde رحمة الوالدي خليهم هذوك اللعابه. هذو اللعابه فين نقول باللي تعاهدنا باش نروحوا نجيبوا، باش نروحوا ال Coupe du monde تاع 2026. هذا اللعابه تاعك، خاطر انت كون جيت وصلت كار مجاني كنت غادي تخلي كار مجاني لليوم راه يلعب. بوقرة كون زاد غير شويه، كون جيت انت كان غادي بوقرة لليوم راه يلعب، لليوم 37 عام، 36 عام، ما عندكش اشكال انت في هاد الصوالح. خاطر بلع double six، درت double six. ما تجيش تقول لي باللي العائلات تاعهم وهدرنا والعائلات تاعهم، لا لعاب انت اصلا قلت باللي اللعابه ما لقيناهمش كاع. هدرت مع العائلات، قال joueur هدر معاه، قال joueur هدر معاه. خاطر على انا قلت لك باللي joueur والله ما هدرت معاهم، والله ما هدرت معاهم يا جماعة بالماضي، والله ما هدرت معاهم joueur، اقسم لك بالله ما هدرت معاهم. على بالنا باللي يكذبوا الصادق ويأمنوا الكذاب، على بالنا تأمنوا الكذاب اللي يكذب عليكم من الأحلام الوردية تاع شرح جاس، ولا راه مبين لكم غير الحاجة اللي تساعده هو. حاجة اللي نتوما تبقاو مخلعه منها ما يوليها لكمش.